السلام عليكم ورحمة الله. معكم محمد خليل من قناة Become Engineer. عفوا ما بدلتش العنوان. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا ال HTML forms. بيان سور forms كانوا ديجا في HTML4 ولكن زادوا فيهم بزاف د الحوايج في HTML5 اللي سهلات الامور، اللي كنا كنديروهم مثلا بالجافا سكريبت ولا بشي حوايج اخرى ولكن ندخلوهم. دونك غادي نشوفو HTML forms موديل. المهم تقريبا هاد لابارتي شويه افونسي، بغيت انكم تحلوا معايا شويه دماغكم باش نقدروا نمشيو مزيان. وفي الاول يعني من الافضل انكم يعني هادشي اللي غنديرو حاولوا تكتبوه حتى تشدوه ان شاء الله مزيان. نبدا على بركه الله. نسبريمو هادشي ديال لا فيديو ديالنا اللي خدمنا المره الفايته. نجيو نشونجيو غير العنوان، نديرو HTML، نديرو forms. شي الاخر ماشي مشكل نخليوه نورمالمون، يعني هاد العنوان ممكن تشونجا لان مكانش خدام من داك لوطيل. نشوفو مثلا الفورم في HTML كنفتحوها بهاد الطاغ فورم، كنسدوه بفورم. وبيان سور اي فورم تكون عنده واحد الاكشن. هاد الاكشن اغلبيه كتكون بالبي اتش بي، يعني مثلا كتصاوب واحد لاباج سميتها process.php. المهم غير تنوريكم هاد الاكشن، يعني باش كتورك هذيك البوطون ديال سابميت، يعني باش ولا اونفويي هذوك لي دوني اللي دخلتي، يعني باش كيمشيو لنا لواحد السيرفور وكي باش يعني كيتجيراو، يعني كيدخلوا لي دوني. مثلا انت بغيتي تسجل عندي في الموقع ديالي، ضروري خصني نشد دوك لي دوني دخلتي ونسجلهم عندي فواحد سميتو، باش مره اخرى ملي تجي تدخل يعني كندير غير واحد الروشيرش واش انت كاين داك المود باس والايميل اولا لو نون ديتيليزاتور، باش كنعطيك لا ما تدخل اولا لا. المهم ان شاء الله ملي نوصلوا ل PHP غادي تعرفوا شنو كنديروا في هاد لاباج. يعني هادو كيبقاو اسماء، يعني المتداول كنسميوها بروسيس يعني اون اونغلي. اللي كيخدم في فرنسا راه ممكن يسميها سميه اخرى، ممكن يسميها عبقاده رجليله اللي ما كاينش، ولكن المهم يعني ديما حنا كنحاولوا نخدموا داكشي قلنا اكاديميك و كونفونسيونيل. الناس كيخدموا، الناس اللي صاوبوا هادشي يخدموا بروسيس، يعني حتى حنا كنخدموا بروسيس. باش لا فورم ديالك تكون مزيانه، باش يكون الفورم ديالك مزيان من الافضل يعني نورمالمون راه كنديرو يعني لابل. هاد ليبل غير كنعطيو بها الاسم، هاد ليبل كنزيدو فيه هنا واحد الفور. غتعرفوا مثلا هاد ليبل عندنا نيم، عندنا قضيه اخرى سميتها input type text. عندنا input type text name غنعطيوها مثلا name، وهنا هاد فور حتى هي نعطيوها نيم. هاد فور مشينا مع الاي دي، وكنزيدو هنا واحد الاي دي كنعطيوه نيم. علاش؟ لان قلنا فاش كنصاوب الباج بي اتش بي يعني كتجي هاد نيم يعطينا فور، يعني باش كتاخد من هنا دوك لي دوني اللي دخلنا من هاد الاي دي وكتصيفط. المهم دابا ما يبان لكمش، ربما يبان لكمش مزيان، ولكن ان شاء الله ملي نوصلوا لبي اتش بي تفهموني مزيان. المهم دابا حاولوا تفهموها غير بحال هكا وصافي. ولكن باش تكون هاد الخدمه متقونه من الافضل ان هادشي هذا كديروه من واحد الديف. نديرو من وسط واحد الديف ونجيو نهزو هادشي ونحطوه، نديرو سيف ونجيو نشوفو، نديرو اوبن ان براوزر نشوفو كيفاش يعطينا. كما كتلاحظوا كتعطينا على هاد الشكل هذا نيم، وكتعطينا هنايا فين نكتبو. شي خطرات كتجي شي سميتو باش تدخل مثلا كتلقى هنا مكتوبه الوسط انتر نيم ولا شي حاجه بحال هكا، ساهله كنزيدوها بواحد البليس هولدر نكتبو فيها مثلا انتر نيم. نديرو سيف نجيو نديرو اكتواليزي. كما كتلاحظوا هي تكتبات، وكيمكن ليا نجيو نكتب مثلا انوار محمد يعني اللي بغيت. لاحظوا فاش كليكيت على اونطري ما عطاتني، هي ديك الباج بروسيس نيم
عطاتني هي، وهي ديك القيمة اللي دخلت. لكن علاش ما عطاتني والو؟ لان انا اصلا ما مصاوبينش هاد البيج هادي اللي هي بروسيس دوت بي اتش بي، معليش. كاين واحد القضيه اخرى، كاين اللي ما كيديرش هاد بليس هولدر، يدير فاليو، حتى هي ممكنه. فاليو نديرو مثلا انتر نيم، نديرو سيف، ندير اكتواليز. اللي كيدير هاد القضيه، ولكن من الافضل نورمالمون كتبان، لكن ما عليناش، من الافضل هاد بليس هولدر هي اللي ولينا كنديرو في HTML5 بليس هولدر. هادي بالنسبه بغينا ندخلو النيم. عندنا مثلا يعني هذيك في الانبوت تكست، بغينا مثلا ندخلو ايميل، كما قلنا احسن خدمه كنديرو ديف، بيان سور غنعطيو ليبل فور، نعطيو ايميل هنا، بيان سور نكتبو ايميل. لاحظوا يعني هاد الليبل شنو كيدير، غير كيعطيني واحد الكتابه هنا فقط. ممكن نكتبو غير باراغراف، ولكن من الافضل انك ديرو بالليبل. علاش؟ لان فيه ديك الفور اللي كتعود لي على الاي دي اللي غنعطي من بعد، واللي كنحتاجوها في بي اتش بي، يعني نخدم هكا بهاد الطريقه. ونجيو من بعد ونعطيو input تايب ديالها التايب ديالها ايميل، والنيم بيان سور نعطيوها ايميل، اي دي نعطيو ايميل، والبليس هولدر نعطيوها مثلا انتر ايميل. ندير سيف، نجيو نديرو اكتواليزي كما كتلاحظ. هي ظهرت عندي بهاد الطريقه. دابا درنا النيم، يعني على شكل هاد النيم راه ممكن دير فيرست نيم و لاست نيم مثلا، وبيان سور تايب ديالهم تكست، لانه كيدخل لنا ليتيليزاتور تكست. الايميل غادي يدخلنا ايميل، وداكشي علاش كنعطيوه ايميل. يعني مثلا نكتبلو خليل، لاحظوا كنورك على اونطري ما يدوش، باش نجيب لها سميتو. لاحظوا تيعطيني هنا ايرور، يعني تيقولك خاصك تدخل لي واحد لادريس ايميل فوي سيزير ان ادريس الكترونيك فاليد. يعني شحال هادشي كنا كنديروه بالجافا سكريبت. نكون عطيتها غير تكست، يعني اي حاجه دخلتيها دوز. لكن علاش عطينا ايميل؟ باش ما دخلتيش ايميل فاليد تعطيك ايرور. نشوفو تروازيام كا. عندنا مثلا عندنا الباسورد، يعني نديرو ليبل هنا فور باسورد، هنا نكتبو باسورد. هنا بيان سور نجيو نعطيوها واحد الانبوت، التايب ديالو يكون باسورد. علاش غنعطيو التايب باسورد؟ باش المود باس ديالي فاش نكتبها ما تبانش. نعطيو اي دي يعني باش يمشي مع ديك الفور اللي هو باسورد. هنا نعطيو واحد البليس هولدر، نقولو ليه انتر باسورد، نديرو سيف، نجيو ناكتواليزي كما كتلاحظوا باسورد. نلاحظوا الا كتبت واحد نورمالمون مخصوش يعطيني بالارقام، خصو يعطيني نورمالمون باسورد معرفتش. طيب هنا غالطة، يعني ملي معطانيش عندي ايرور. اكتواليزي كما كتلاحظوا المود باس خصها تعطيني بحال هكا، يعني ما تجيش باينه، ما يمكنش نكتب المود باس ديالي والناس كيشوفوها. تروازيام تايب، دابا اللي حتى في الساعه شفنا تايب تكست، يعني كندخلو فيه تكست عادي. شفنا الايميل باش ندخلو الايميل، شفنا الباسورد باش ندخلو الباسورد. نحبسو لا فيديو هنايا، نشوفكم في لا فيديو الجاي ان شاء الله باش نشوفو يعني حوايج اخرين. بقينا حيين. المهم السلام عليكم ورحمه الله، تلقاو في لا فيديو الجاي.